السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. دونك الفيديو ديال اليوم غادي يكون واحد الفيديو اللي مفيد لكم بزاف بزاف بزاف. خصوصا من اخر واحد اخر فيديو اللي حط لكم ديال شنو هما الحوايج اللي دونك من اخر فيديو اللي كنت لحت لكم على لافاك وهكا. ففي الكومنتير كنت شفت دي كومنتير هكا كيهضروا بسلبيه على لافاك، ماشي كيهضروا يعني واخدين نظره سلبيه على لافاك. دونك قلت بوركوا با ما نحط واحد الكيسيونير في الانستغرام ديالي. نخليكم الانستغرام ديالي هنا في الجنب اللي سولتكم فيه شنو هي نظرتكم للافاك. فغادي نصدم ان اغلب يعني اغلب الاراء كانت سلبيه، واخا كانوا بعض منهم ايجابيه بالنسبه للناس اللي راهم قراو في لافاك وخداو الجانب الايجابي في لافاك ووصلوا لداكشي اللي باغيين يوصلوا، من غير هذوك الناس اللي واخدين لافاك بطريقه سلبيه. دونك والغريب في الامر هو ان دوك الناس اللي راهم واخدين اللي راهم عطاوني اراء سلبيه، اغلبهم الا ما قلت لكم كلهم يلا كيشدوا الباك باقي ما قراوش لافاك، باقي ما اندمجوش في لافاك. دونك سمعوا دوك الاراء السلبيه من عند الناس اللي قالوا كانوا كيقراو في لافاك، وصافي استنبطوا هذاك الراي السلبي، وصافي قالوا لك انا لافاك ما فيهاش افاق، مضيعه للوقت. الا مشيتي ما غادي دير والو، الاساتذه ما كيقراوش والو. المهم كانوا بعض راكم عارفين هاد الاراء، يعني راه اغلبكم غادي يكون سمعوه. حتى انا قبل ما ندخل لافاك كنت كنسمع هذا الراي، وحتى انا ما غاديش نكذب عليكم كون من الديبار دخلت يعني فرحانه لافاك وكنقول واو لافاك شي حاجه اللي راه مزيانه. صافي انا درت لافاك. انا كنت بحالكم، حتى انا في الباك قلت غادي ندفع لكاع لي زيكول، وهذه اغلبكم غادي يكون كيسمع ندفع لكاع لي زيكول، المهم ما نديرش لافاك. وغادي نقول لكم في الباك تقبلت في الاف اس تي والاو اس تي، ولكن قلت صافي انا داكشي اللي كنت باغا حكا ما درتوش. حكا انا داكشي يعني كتسمع غادي ندير لي زيكول دي انجينيور وهكا. وانا كما كنت قلت لكم هضرت لكم في واحد لا فيديو ديالي على كيفاش على تجربتي مع امتحان البكالوريا انا تجربتي مع امتحان البكالوريا وشنو المشكل اللي وقع ليا فيه، وكيفاش طاحت ليا النقطه، وشنو هي الماده. كنت قلت لكم ان الفيزيك هو اللي طيح ليا النقطه كامله، وقلت لكم شنو الحاجه اللي درت واللي كنصحتكم انكم ما ديروش بحالها اللي خلات ان النقطه تهبط. دونك سي بور سا هبطات ليا لا موين، واخا كنت جايبه في الجهوي مزيان. وهذا الشيء هو اللي يعني خربق ليا كاع داكشي وهكا وهكا وهكا. ولكن من هادشي كامل كنقول الحمد لله انني خديت هاد الطريق، باسكو هاد الطريق هي اصلا اللي كنت باغا انني نكمل هكا الرياضيات، انني نكمل الرياضيات ونتعمق في الرياضيات وندير رياضيات. لقيت في الاخر ان الرياضيات هي الحاجه اللي كتمكن، هي الحاجه اللي راها ديجا كتمثلني، الحاجه اللي راني كنبغيها. دونك داكشي اللي كنت باغا نكون انجينيور وهكا، داكشي كان غير واحد الحوايج اللي كنسمعهم بزاف من عند الناس. دونك كتسمع هذا كيقول انجينيور مزيان انجينيور، حتى كتقول واو بغيت نكون انجينيور. alors que فاش داز الوقت قلت فريمون كو لانجينيور ماشي شي حاجه اللي راني انا باغا. دونك تحت ليا الفرصه المره الثانيه انني نتقبل في ليكول لانجينيور في العام الاخر. كان هبط السعي ولكن ما درتهاش باسكو صافي يعني قررت مع راسي شيماء انتي اصلا ماشي داكشي اللي راكي باغا. دونك راكي باغا في الماط، دونك كملت فوالا في الماط. انا دابا غادي نهضر لافاك بالنسبه للناس اللي راهم ديجا باغيين يكملوا في لي زيكول دي انجينيور، ديجا انهم باغيين يبنيو مستقبلهم، ولكن كيقولوا ان لافاك ما فيهاش الافاق. راكم غالطين بزاف. دونك راكم غالطين، وغالطين لواحد الدرجه ما كتصورش. ملي كتقولوا ان لافاك ما غاديش ديكم لي زيكول دي انجينيور، انا لافاك ما غاديش تخليكم انكم توصلوا للطموح ديالكم، انكم صافي ما جبتوش النقطه ديالكم في الباك، صافي الاحلام ديالكم تحطمات، كلشي تحطم. غادي نقول لكم وغادي نقول لكم مزيان، والناس اللي راهم دوزوا لافاك ووصلوا لداكشي اللي راهم بغاو غادي ياكدوا هذا الامر حتى هما. لافاك هي فرصة ثانية لأي شخص ما حرصش على النقطة اللي راه باغي في الباك. بالنسبة لأي شخص كان باغي يدير واحد الحاجة وطرا ليه ظروف وهكا ما جابش النقطة ديالو باش يدخل هاد المدرسة ولا يدخل هاد المدرسة، ففي لافاك عندك فرصة ثانية انك تعيد النظر مثلا في واش نيت باغي ديك المدرسة ولا باغي شي حاجة أخرى. كتعيد النظر في شحال من الحوايج، ولا كنتي نيت باغي ديك الحاجة فغادي توصل ليها من لافاك. يعني ملي شفت هاد الكم الهائل ديال الاراء السلبيه، انا نخليكم هنايا داكشي اللي جاوبتوا عليا في الكاستيونير، ولا نخلي لكم هنايا باش تشوفوا الاراء ديالكم. ما فيهاش الافاق ما فيهاش كذا، لا، لافاك فيها الافاق اللي راك ما كتخيلهاش. ولكن بالنسبه للناس اللي راهم باغيين يقراو، جبتي المونسيون ديالك، دخلتي يعني جبتي المونسيون ديالك في الدوك في الليسونس، غادي تدخل اي ايكول، غادي تكمل في الطريق اللي راهم هذوك اللي بداو في الباك، غادي تجي نتا وغادي تكمل معاهم الطريق ديالك عادي جدا. يعني خاصك جوست
لا فاك شنو كتبغي كانك تكون داخل باش تقرا، انك تكون داخل باش تعطي وقتك للقرايه، انك تكون داخل باش ماشي تلعب، ماشي انك تمشي تقول احكا ما كاينش الغياب، احكا كذا، احكا ما غاديش نمشي ندخل هاد الحصه، ما ندخلش الحصه فلانيه، صافي بلا صافي كذا، صافي خلي داكشي تو كان يقرب الامتحان، بقى لي هكاك 2 سنين عاد نبدا ندير كلشي، ما غاديش تضطها في لافاك. غادي نقول لك هو لافاك فيه واحد ما غاديش دير حتى شي حاجه في لافاك الا كنتي غادي غير باش تلعب، الا كنتي غادي وما غاديش بنيه انك تكمل الحلم ديالك، بنيه انك توصل للحلم ديالك. مثلا انا نعطيكم على سبيل المثال، حلمك انك تكون انجينيور، ما تقبلتيش في المدارس في الباك، غادي تمشي لافاك، غادي دير لك المات ابليكي، غدير مات ابليكي في لافاك، ها انت تقرا لك الاس ان ديك السيمستر الاولاني، السيمستر الثاني، السيمستر الثالث، السيمستر الرابع، جبتي دي مونسيون مزيان، جبتي نقاط مزيانين، ها انت ضمنتي راسك انك تدفع ليكول، دوزتي كونكور، ها انت دزتي كملتي طريقك في في الحلم ديالك. بالنسبه للناس اللي باغيين الحلم ديالهم وباغيين يحققوا، ماشي الناس اللي غادي يقولوا لي حكا لا فاك صعيبه، لا فاك صعيب باش تجيب فيها مونسيون، كمان حتى شي حاجه ما صعيبه، خدم مزيان، صايب لي زيكزارسيس، كون عندك الكتوبه، سورتو الناس، انا كنهضر دابا على الناس اللي راهم باغيين يديروا الانجينيور وكذا، سورتو الناس اللي راهم باغيين يديروا الانجينيور وكذا، عندك في لافاك غادي تاخذ لك كتوبه، سورتو الكتوبه ديال برا، يعني فاش كنكون في لافاك كتولي كتوبه ديال برا، لي زيكزارسيس، صايب اكزارسيس، ما تصايبش جوست داكشي اللي كاين. الغلط اللي كنا كنديرو كاملين في لافاك هو انك تمشي تبقى تقرا داكشي اللي كيعطيوك البروف في تي دي، داكشي اللي كيعطيك تي دي هو الترافو ديريجي، يعني كيكون فيهم غير حصص ديال لي زيكزارسيس، كتمشي انت كتحفظ ليه داكشي اللي حاط ليك. هو صراحه بعض المرات كيتحط لك شي حاجه من داكشي، ولكن بعض المرات كيحط لك شي حاجه ايور، يعني انت ملي تكون داخل لافاك خاصك تكون كتقرا داكشي في كاع لي سونس ديالو، تكون كتقرا من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. انا كنقول لكم على تجربتي، يعني حتى انا كنت كندير هاد الاخطاء، كنقول لكم بعض الاخطاء اللي كنت كنديرها وكنصحكم انكم ما ديروهاش، حيت فريمون الا بغيتو تجيبوا نقاط مزيانين في لافاك، فوالا شنو خاصكم ديروا، خدموا خدموا لي زيكزارسيس من الاول ديال العام حتى نهار الامتحان، ماشي تكاسل وهكا. ملي كتكون باغي الحلم ديالك فكدير كاع الجهود ديالك باش توصل ليه، غادي تخدم، غادي دير وغادي توصل. بالنسبه للناس اللي راهم دايرين ايكونومي باغيين يدفعوا يكملوا الفيونساج، باغيين يدفعوا دوك لي زيكول اللي ما تقبلوش معاهم في الباك، عندك في ليكونومي جبتي لا ليسونس ديالك في المونسيون، جبتي دوك ديالك مونسيون، غتقدر انك تكمل بدوك لي زيكول عادي وسهل جدا. بالنسبه للناس اللي راهم باغيين يقراو، بالنسبه للناس اللي في مجال يعني مجال التركيز ديالهم باغيين انهم يوصلوا لحاجه الفلانيه، فغادي يديروا المستحيل باش يوصلوا ليها، دونك ما غاديش تجيو تقول لي صعيبه وحكا. بالنسبه للناس اللي راهم باغيين يكملوا مثلا ماستر دكتوراه ويكون استاذ هكا، باغيين داكشي ديال الاساتذه ديال المات، راه باينه طريقه، دونك لا فكره هذيك هي الطريق باش دير داكشي اللي راك باغي. بالنسبه انا كنهضر دابا على الناس حيت ما عارفينش وما كيشدوا ان لا فاك جوست ديال الاساتذه، بغيتي تكون استاذ غادي تمشي دير لا فاك وغادي دير كذا، دونك هذه الحاجه الوحيده اللي اغلب الاشخاص عارفينها. فكما قلت لكم اي ايكول ما تقبلتيش فيها في الباك غتمشي لافاك وغادي تقبل فيها. شنو خاصك الخدمه، خاصك ما تكونش متهاون، ما تكونش من ديك النوع اللي راه كيخصو الزيار، دونك في لافاك عندك انت كتخدم بحريه تامه. الا كانوا الناس في لي زيكول الاخرين كيكونوا بالضغط وهكا وخصهم الزيار وهكا، فانت بالعكس عندك واحد لافونتاج انك كتخدم وانت مرتاح، ما كتكونش مضغوط، دونك كتكون كتخدم براحه نفسيه وكذا باش توصل لداك الشيء اللي راك باغي. بالعكس عطي وقتك للقرايه، كون داك الشخص اللي راك انت اللي باغي توصل للنجاح، ماشي كتسنى شي واحد يزيرك باش توصل لداكشي اللي راك باغي. راه النجاح ديالك، راه الطموح ديالك، راه الحلم ديالك انت، ماشي ديال شي حد اخر كتسنى يزيرك باش توصل حتى الحلم ديالك. راه سي با لوجيك اصلا. كاع لي زيكول اللي من بعد الباك خاصهم يكونوا اصلا يعني يخليوك بغيتي تقرا هو داك، وما بغيتيش تقرا ما تقراش، حيت اصلا حلمك هذاك، طموحك هذاك، الهدف ديالك هذاك، ماشي هدفهم. علاش هما غادي يزيروك ولا كذا؟ دونك باش تقول لي كلها فاك حكا ما فيهاش الزيار، حكا كذا حكا كذا، فهادشي غير حيدو من راسك. الا كنتي باغي تقرا يكون زيار ولا ما يكونش زيار غادي تقرا. دونك هذه فريمون بالنسبه للناس اللي راهم باغيين يقراو. انا كنوجه هذه الرساله بالنسبه للناس اللي فقدوا امالهم، ولكن كنقول انا ما تفقدوش الامل، قبل كانوا زعما باغيين دي زيكول وما وصلوش ليهم، فالت لافاك عندكم فرصه ثانيه، فريمون ما تضيعوهاش، راه ما كيتسبب حتى كتحلوا ابواب بزاف. دونك كنتي في لافاك خدم مزيان وان شاء الله غادي توصل. بالنسبه للناس الاخرين اللي كيقولوا لي حق الاساتذه في لافاك ما كيعطيوش اهميه للقرايه، حق الاساتذه ما كيقريوش مزيان، ما كيديروش مزيان. شوف في اي بلاصه راك من الثانوي ومن الاعدادي راه كانوا اساتذه شي كيقري شي ما كيقريش، دونك ماشي حتى لافاك غادي تجي تقول كاع الاساتذه حكا ما كيقريوش. لا الحمد لله انا كنهضر على راسي انا، بعدا في الباركور ديالي في لافاك
نقدر نقول لك كو دو بروف 3 بروف كاع الا كان اللي كانوا بحال هكاك ما كيقريوش هكا وهكا وهكا، واخا كنا كنسيروهم وهكا، ولكن اغلب البروف الحمد لله كانوا كيقريو، كانوا كيوصلوا كل ما عندهم. شنو هو البروف في لافاك؟ هو كيجي كيلقي الدرس ديالو، اللي بغى يتبع يتبع، ما بغاش يتبع ما يتبعش. بون بيان سور في لافاك ما غاديش تسناو ان البروف يجي يزيركم باش تقراو، يعني نو خصنا الزيار، لا خصو يقول لكم لا انت قرا لا انت قرا لا انت قرا لا انت قرا ولا خرج. بالعكس كاينين دي بروف كيديروا بحال هكا، ما نقولش لكم ما كاينينش، ولكن كاين دي بروف كيجيو كيلقيو الدرس ديالهم عادي هكاك، اللي بغى يقرا يقرا، اللي ما بغاش يقرا ما يقراش. دونك ماشي البروف عاوتاني غادي يجي يزيرك باش توصل انت للهدف ديالك، باش توصل انت للطموح ديالك. سي با لوجيك، صافي انت راك دوزتي الباك، راك فتي الباك، واش كتسنى مازال البروف مثلا يجي يزيرك مازال ويقول لك لا خصك تقرا لا خصك دير هادي؟ صافي راك وليتي ديال راسك انت، وليتي كتعرف شنو غادي شنو خاصك باش توصل للطموح ديالك. دونك عادي كيجي البروف كيلقي الدرس ديالو هكا عادي، اللي جاي يسولو كيجاوبو، اللي جاك بغى دي كيسيون في الاخر كتمشي عنده كتسولو على دي كيسيون كيجاوبك. فريمون هادشي اللي كان كيديرنا معنا لي بروف، كتمشي للسيونس ديال تي دي صيفطي لي زيكزارسيس هكا، كتمشي عندهم كتسولهم كيجاوبوك هكا، كيعني عادي جدا. كما قلت لكم لي بروف راه فيهم وفيهم، دونك ماشي غادي حتى لافاك وتقول حق لي بروف ديالها ما خدام ما دايرينش، دونك ما تامنوش على كلشي، الناس راه فيه وفيه. دونك فوالا انا جوست قلت لكم يعني ما تحاولوش انكم تسمعوا الاراء السلبيه ديال الناس اللي راهم كيقولوا على لافاك، حيت فريمون وانا غادي نقولها لكم وغادي تشوفوها نتوما بعينيكم. الناس اللي كيقول لكم هاد الاراء السلبيه ما كيدخلوش يقراو، ما عطيناش وقتهم للقرايه، تلقاهم لحد الان باقي ما شدوش اليوم حتى دوك هو الاخراني مدوزين هكاك 5 كولومات شحال، وباقي عندهم اس 1 باقي فيه شي حاجه، اس 2 اس 2 باقي فيها شي حاجه، اس 3 كل عام كيمشي كيدير شي حاجه ويخلي شي حاجه، كيشوف ديك كيخليو كلشي. دونك هذه من واحد الناحيه. من ناحيه اخرى غادي نجيوك الميساج، واحد الميساج جاني في الكومونتير ديال الفيديو اللي فات، ولا نخلي لكم هنايا. كتهضروا لي على التكوين المهني. شوف انا نقول لكم من وجهه نظري انا، بيان سور من وجهه نظري، دونك كل واحد وجهه نظره ديالو. انا كنقول ان التكوين المهني بالنسبه للناس اللي راهم باغيين يشدوا ديبلوم يخدموا تو سامبلومون. هادشي الدبلوم ديالك غادي تمشي تخدم، باسكو من ديبار وانت كتقرا كيكونوك مهنيا باش دغيا تمشي وغادي تخدم، ولكن غادي تخدم بواحد الصالير اللي راه باين، يعني راه باين لو صالير اللي كديروا في التكوين المهني. دونك انا غادي نعطيكم لي تروك اللي حنا كنديرهم كاملين. تكوين مهني مزيان بانك دير واحد الشعبه، سميو دير واحد الشعبه اللي راك كتقراها او ميم طون، دير واحد الشعبه اللي راك باغيها باش تكون يعني باش تاخذ فيها لا باز وتخدم فيها كاع اللي بغيتي دير. لو تروك اللي حنا اللي كيديروه الناس في لافاك، واغلبيه دونك الناس اللي راهم اصلا ديجا قاريين في لافاك، فحنا هادشي كنديرو. اصلا التكوين المهني كيدار بنيفو باك، كاين شي وحدين بنيفو باك، كاين وحدين بالباك. دونك لي شوز اللي راهم بنيفو باك كنديرو بحال كنقولوا كنضربوا عصفورين بحجر واحد، حيت التكوين الا خديتي ديك 2 زون من بعد غادي عندك الحق انك دير ليسونس بروفيسيونيل، ما عندكش الحق انك دير ليسونس فوندامونتال. بيان سور ما تقدرش دير ليسونس فوندامونتال دونك دير ليسونس بحال لافاك وتكمل معاهم عادي، ولكن تقدر دير ليسونس بروفيسيونيل غتخدم دير بها وصافي. ولكن بالنسبه للناس اللي راهم باغيين يشدوا هكا ويشدوا هكا، انا نقول لكم شنو كندير. غادي دير لافاك، شديتي الباك ديالك تشديتي الباك، غدير لافاك الشعبه اللي راك انت باغيها، غادي دير في التكوين المهني يعني لي وكذا الشعبه اللي راها مثلا دير ايكونومي، غدير جيستيون مثلا في تماك. دونك غدير شي حاجه اللي عندها علاقه، دونك كتقرا هنا وكتقرا هنا. الغلط اللي كيديروه بزاف ديال الناس، هذه كيديروها بزاف ديال الناس، غنقول لكم ولكن ماشي كلشي كيزبط فيها، يعني ماشي كلشي كيشد هنا وكيشد هنا، حيت هذه واحد الحاجه اللي فريمون بونيس ليكم. كل ما كان عندكم دبلومات بزاف كل ما راكم خدمتوا مزيان. يعني كيولي الشخص كيدير هكا يقول لك فوالا ندفع الباك ديالي في لافاك الفلانيه وغادي نحط ديالي في ليستيا فيها الغياب، دونك خصو يدخل كل نهار لافاك يقدر يمشي لهاد الحصه هاد الحصه. كيمشيو كيركزوا كل التركيز ديالهم على ليستيا، فوالا كيقراو فيها هكا وكينساو لافاك. كيبان لكم نقول لكم انا 50% الا قلت لكم 70% ديال الناس اللي راهم دايرين هاد القضيه نجحوا في ليستيا، ولافاك باقي حد الان ما شدوش فيهم حتى الدور ديالهم. باش تكون ذكي وباش تخدم فيهم بجوج، باسكو فريمون تقدر ديرهم بجوج، غادي تخدم على لافاك وتخدم عليهم اون ميم طون. غادي تخيل دابا راسك انك شديتي الدبلوم ديالك في ليستيا اون ميم طون شديتي الدبلوم ديالك في لافاك، راه فريمون راك ضمنتي واحد الحاجه اللي راها ذهبيه بزاف. خلينا الناس اللي كيقدروا يديروها، الناس كما قلت لكم الغلط اللي كيديروا كلشي هو انهم كيمشيو كلهم كيتنحازوا لجهه ليستيا باسكو فيها الغياب وخصهم يفاليديو داكشي، لافاك كيقولوا صافي ما هاد العام الا فاليديش العام الاخر غنفاليديو هكا هكا. نو بغيتو ديروا هاد القضيه، بغيتو تربحوا تكوين زائد لافاك، فاحسن انكم تخدموا فيهم بجوج وتقدروا يدوم بجوج. الا كنتو فريمون باغيين هاد القضيه وباغيين انكم زعما تكونوا هكاك يعني ضامن واحد تكونوا مهنيين في هذيك الناحيه او ميم طون راك نتوما دايرين لافاك ديالكم، دونك حاولوا تكونوا ذكيين باش تختاروا المسار ديالكم، تكونوا ذكيين انكم تخدموا في كلتا الحالتين. فاش تكونوا داخلين لافاك دخلوا باش تقراو،
ما تدخلوش باش تلعبوا وباش تضحكوا على الوقت وكذا، لا، دخلوا باش تقراو، حيتاش فريمون كيما جاني في واحد بعدا في واحد الاراء قال لك لا فاك الا خدمتي غادي تعطيك، ما خدمتيش ما غاديش تعطيك، تو سامبلومون. في اي حاجه خدمتي دخلتي وضبطي ما درتيش ما بقيتش غير كتغيب وكذا، غادي تعطيك وتعطيك واحد الحاجه اللي راها بزاف. ما خدمتيش راه بعدا ما نديرو لك. دونك شنو واش بغيتيهم يزيروك باش توصل للطموح ديالك؟ دونك بالنسبه للناس راهم واخدين، كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس راهم يلا طالعين لافاك، ففريمون قلت هذا الفيديو غادي يكون احسن حاجه انا ندير في الاول ديال العام، باش هكاك الناس اللي راهم يبداو بطموح وباراده قويه. وما تنساوش يعني ماشي طموح غير في الاولاني هكا واحد جوج ثلاثه، خصكم ديما تكونوا الا حطيتوا واحد الهدف قدامكم باغيين توصلوا ليه، ديما حفزوا راسكم باش توصلوا ليه. دونك ماشي يجي واحد الوقت وتهاونوا وكذا، لا، غادي توصلوا، يعني غادي توصلوا. حطوا هدف قدامكم، خدموا عليه، وان شاء الله غادي توصلوا ليه. ما كاينش شي حاجه مستحيله، ما كاينش شي حاجه صعيبه. الناس اللي كيقول لكم هكاك لافاك راه فريمون ما واخدينش لافاك بالطريقه الايجابيه ديالها. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. متنساوش تخلوا لي لايك، قولوا لي في كومونتير شنو بغيتوا في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. ما تنساوش تشاركوا في القناه، فعلوا زر الجرس باش توصلوا جديد كل مره اللي حط فيديو جديد ان شاء الله. دونك ما تنساوش تتابعوني على انستغرام، نخلي لكم هنا يوجم. يلا نخليكم حتى المره الجايه ان شاء الله.